السلام عليكم، ازيكم يا باشمهندسين؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنتكلم عن يمكن شابتر 2 في الاتش فاك. الشابتر ده طبعا بخصوص موضوع الدكت سايزنج، او يعني ساعات برضو بعض الناس بتسميه دكت ديزاين، يعني ممكن انت تقول عليه اي حاجه من الاتنين، دكت سايزنج او دكت ديزاين. طيب انا خلينا كده ايه، نبتدي الموضوع من الاول. طيب مبدئيا انت كمهندس تكييف ايه اول خطوة بتعملها في المشروع بتاعك؟ قالك والله اول حاجة بنستلم الرسومات بتاعة المشروع. يعني مثلا بيبقى في عندي بلانات كده، مثلا ده كده يعتبر زي مثلا دور ولا حاجة، وده البلان فيو بتاعه، يعني ده منظر الدور من فوق. وبعدين بقى الدور ده هتلاقي كده ايه، متقسم بقى اوض ولا حاجة، 3 ولا 4 اوض. يعني سي ان هو مثلا ده شكل الدور من فوق متقسم مثلا 4 اوض. طيب اول حاجه مهندس التكييف او مهندس ميكانيكا يعني بيعملها، ان هو بيبدا ان هو يقسم المكان بتاعه لزونز، بيبدا ان هو يقسمه لمقاطع او لقطاعات. خلاص، فمثلا دي كده تبقى الزون الاولانيه زون 1، ومثلا دي كده زون 2. خلاص، ودي كده المفروض مثلا زون 3 ولا حاجه، واخيرا بقى مثلا دي زون ايه، رقم 4. خلاص، يعني خلاص بقى قسمنا المكان لزونز. طيب نخلي بالنا ان في المشاريع الكبيرة في التكييف، نظام التكييف اللي احنا بنستخدمه بيبقى اسمه النظام السنترال اير كونديشننج، او يعني نظام التكييف المركزي. سنترال ايه، سنترال اير كونديشننج، يعني انت بتعمل تكييف مركزي. يعني ايه يا باشمهندس كلمة تكييف مركزي؟ قالك يعني بيبقى فيه وحدة مركزية، واحدة واحدة، والوحدة دي تقدر إن هي تخدم أكتر من زون. يعني مثلا سي إن الدور اللي احنا بنتكلم عنه ده اللي هو بيتكون من 4 زونز، ده احنا ممكن نحط ايه، وحدة مركزية واحدة، والوحدة المركزية الواحدة دي تبقى بتسبلاي الاير ال4 زونز دول مع بعض. طيب غير بقى يمكن الحاجات اللي عندنا في البيت، يعني انت لا مثلا في بيتك هتلاقي ان كل أوضة مثلا متكيفة، انت حاطط المكنة بتاعتها جواها. في أنظمة التكييف المركزي لا، بيبقى مكنة واحدة، المكنة الواحدة دي بتسيرف أكتر من مكان، ومش موجودة في أي مكان منهم أصلا. طيب فدلوقتي خلاص أنا عايز أعرف المكنة بقى بتاعتي دي قد إيه. يعني أنا عايز أعرف المكنة اللي أنا هجيبها تخدم ال4 أماكن دي قد إيه. طيب في أول خطوة المفروض يعني زي ما أنا كنت اتفقت معاكم، بنعلمها المهندس التكييف، هو إن إحنا بنفهمه الخواص بتاعة الهواء اللي بيتعامل معاه. يعني بتديله حاجة كده اسمها السايكومتريكس اوف اير، اللي هي خواص الهواء اللي هو عايش فيه، وازاي بقى يوقع نقطة على السايكومتريك تشارت، وازاي يرسم بروسيس، وازاي يعمل سايكل. وده اعتقد احنا المفروض ان احنا اتكلمنا عنه كويس. تاني خطوة المفروض ان مهندس التكييف بيعملها، يكون بيقسم المكان بتاعه لزونز زي ما احنا قسمناه كده لزون. والزون تعرفها هي الحاجة اللي بتشتغل وبتطفي مع بعض. يعني مثلا لو كان زون 1 وزون 2، أو زون 1 وزون 3 مثلا اللي تحت بعض دول، بيشتغلوا في نفس التوقيت وبيقفلوا في نفس التوقيت، إذا هما زون واحدة كده. يعني ممكن أشيل كده واحد هنا، بدل ما أكتب الزون 1 أكتب برضو تحت إن هي تبقى زون 1، وأفتحهم على بعض يعني، أو أكيفهم مع بعض كتكييف. يعني طبعا مش كمعماري، انا اقصد ايه، ان انا كده ممكن اكيف المكانين مع بعض لان شغالين مع بعض وبيتفقوا مع بعض. ده تعريف كلمة زون يعني. بس خلاص احنا مهندس التكييف بقى هو اللي بيختار الطريقة اللي هيقسم بيها المكان للزونز بتاعته. خلاص قسم المكان لزون، بيروح يعمل ايه بقى بعد ما يقسم المكان لزون؟ بيروح بقى المفروض ان هو لكل زون منهم يحسب حاجة اسمها الكولينج لود استيميشن او الكولينج لود كالكوليشن. طبعا هي الاسم الاعم بتاعها ان احنا نقول ايه، نقول كولينج او نقول لود كالكوليشن. طيب لما انت بقى تسمع كلمة كولينج لود كالكوليشن، ودي اللي ممكن ان شاء الله نسمع عنها قريب، اعرف ان ده كده خاص بفصل السمر. وانت غالبا يعني معظم شغل التكييف اللي عندك في مصر بيبقى في السمر بس. خلاص، فيبقى مثلا خلاص احنا هنروح نعمل الكولينج لود كالكوليشن، اروح احسب الاحمال الحرارية في كل مكان. يعني مثلا اروح على الزون اللي هي مثلا زون نمرة 1 دي، واحسب للزون نمرة 1 دي الكولينج لود كالكوليشنز بتاعتها.
الأحمال الحرارية اللي موجودة جوه المكان. طيب الأحمال الحرارية اللي موجودة جوه المكان دي أنا لما هحسبها بقى يعني، وأنت طبعا هتتعرف إن شاء الله في المحاضرة ويمكن في السكشن برضو على أنواع الأحمال الحرارية وكده. طيب الأحمال الحرارية دي بعد ما بحسبها بقدر إن أنا أعمل إيه؟ يعني قال لك والله بنطلع رقمين بقى وإحنا بنحسب الكولينج لود استيميشن ده. قال لك الرقم الأولاني اللي إحنا بنسميه الكيو روم السنسبل، طيب او الروم سنسبل كولينج لود. طيب والتاني اسمه الكيو روم الايه، الليتنت او الروم ليتنت كولينج لود. طبعا كل غرفة من الغرف بيبقى ليها فنتيليشن او بيبقى ليها فريش اير ريكويرمنتس، فالمفروض ان انت تضيف على كل كيو روم سنسبل، وده احنا شفناه قبل كده يعني. دي مثلا هتضيف عليها بقى كيو حاجة اسمها كيو فنتيليشن السنسبل، وتضيف كمان كيو ايه فنتيليشن الليتنت. طيب يبقى انت كده هيبقى معاك ايه، هيبقى معاك هنا كيو كويل السنسبل، ومعاك هنا كيو كويل الليتنت. فتقدر تعرف بقى كيو كويل التوتال قد ايه. يعني انت كده هتعرف الكويل اللي انت محتاجه، او يعني اللي احنا نقدر نسميه المكنة اللي انا محتاجها علشان اسيرف رقم واحد، عشان اخدم على رقم واحد. طيب ونفس الكلام نعمله في رقم اتنين، نقعد نحسب الكولينج لود كالكوليشن ومش عارف ايه، فنعرف المكنة اللي هي لو كأننا هنجيب مكنة الاتنين، واروح اعمل الكلام ده لتلاتة واحسب الكولينج لود كالكوليشن واجيب المكنة بتاعت تلاتة والمكنة بتاعت اربعة. طيب وهم كلهم هيتجمعوا بمكنة واحدة، يعني انا هجمع الكيو كويل كلهم بقى، ويبقى كده معايا ايه، معايا الكويل اللي هيبقى المفروض ان هو بيسيرف الاربعة دول. طيب يعني انت خلاص ان شاء الله كده قدرت ان انت تطلع حاجة بنسميها الكيو كويل التوتال، او الحمل النهائي بقى بتاع المكنة الواحدة اللي احنا اخترناها علشان ان هي يعني تتركب في المكان. انا بقى لما اعرف حمل المكنة اللي هتتركب في المكان ده قد ايه، ايه بقى اللي انا هعمله بعد كده؟ قال لك والله بتروح تعمل حاجتين. قال لك والله بتروح تشتري المكنة، يعني انت خلاص بتروح تشتري المكنة، او اللي احنا بنسميها الايه، الاير هاندلنج يونت. وتاني حاجة بتعرف كمية الفوليوم فلوريت اللي المكنة دي هتدخلها بالظبط قد ايه، او اللي احنا بنسميها الفوليوم فلوريت السبلاي. طيب المكنة هتروح تشتريها، فخلاص بقى تعمل لها سايزنج وتشتريها خلاص. والفوليوم فلوريت سبلاي بقى ده تستخدمه في ان انت تعمل ايه، هو بقى الفوليوم فلوريت سبلاي. وطبعا انت تبقى بتقدر تعرف الفوليوم فلوريت سبلاي في كل مكان قد ايه، يعني انت تبقى عارف كل زونة منهم محتاجة فوليوم فلوريت قد ايه. قال لك والله هاخد بقى الفوليوم فلوريت سبلاي بعد ما بعمل الكولينج لوب كالكوليشن خلاص، اروح اعمل بقى الموضوع اللي احنا بنسميه الدكت ايه، الدكت ديزاين او الدكت سايزنج. خلاص يبقى هي دي الخطوة اللي بعد كده. يبقى انت اول حاجة كمهندس تكييف بتمسك المكان تقسمه لزونز وتحسب لها الاحمال الحرارية، وبتعرف متطلبات كل مكان بقى من كمية الهواء. وبعد ما بتعرف متطلبات كل مكان من كمية الهواء بتروح تعمل ايه، بتروح تعمل دكت سايزنج. طب ليه اصلا احنا نعمل دكت وكده؟ ما يعني احنا في بيتنا التكييف اللي في بيتنا ده مفيهوش ضغط. لا، ما انت علشان خاطر شغال سنترال اير كونديشننج. يعني ايه شغال سنترال اير كونديشننج؟ يعني سي مثلا دي الاير هاندلنج يونت اللي انت ايه اخترت ان انت تجيبها متركبه بره اهي. طيب الاير هاندلنج يونت دي مثلا يعني يا عم الباشمهندس المفروض ان هي هتسبلاي هوا لكام مكان؟ والله دي هتسبلاي هوا لاربع اماكن. يعني المفروض ان أنا الهوا اللي هيبقى خارج من بق المكنه، دايما المخرج بتاع المكنه بيسموه ايه، بنسميه بق المكنه. طيب فدايما اللي هيبقى خارج من بق المكنة ده هيروح ان هو يسيرف كام مكان؟ هيروح ان هو يسيرف اربع اماكن خلاص. يعني المفروض ان انا انقل الهواء اللي خارج من بق المكنة لاربع اماكن. طب ازاي هقدر انقل الهواء بقى اللي هو خارج من بق المكنة للاربع اماكن دول؟ عن طريق ان انا بستخدم الضغط ده زي ما احنا شفنا كده. طيب فاحنا خلاص يعني بعد ما عملنا الكولينج لوب كالكوليشن عرفنا كل واحدة منهم محتاجة كمية هواء قد ايه. خلاص نروح نعمل دكت سايزنج على طول؟ قال لك لا، مهندس التكييف بيختار حاجة اسمها اماكن الاير اوتلتس او اماكن مخارج الهواء. خلاص طبعا اللي احنا باصين له ده السقف بتاع المكان، يعني اللي احنا شايفينه حاليا ده السقف بتاع المكان. فيروح مثلا للمكان الاولاني يقول والله احنا هنحط في المكان الاولاني الاير اوتلتس هنا مثلا، وفي المكان التاني هنحط الاير اوتلت هنا اللي هو مخرج الهواء. خلاص وساعات بيسموه ديفيوزر، يعني المخرج بتاع الهواء. الاير اوتلتس عندنا نوعين، اما جريل اما ديفيوزر. لما بيبقى راكب في السقف بيبقى اسمه ديفيوزر. خلاص طيب لو هو راكب كده سايد، راكب بالجنب يعني في حائط ولا حاجة،
فكده بنسميها جريلا. خلاص، فيعني هيبقى طبعا الاماكن دي بتبقى انت احيانا مجبر عليها، يعني مش شرط ان الواد بتاع التكييف هو اللي بيختارها، لا ممكن تكون انت مجبر عليها من المعماري ولا حاجة. خلاص، يعني المعماري احيانا بيحدد لك مكان الاوتلتس في السقف على اساس ان هي حتة لقطة جمالية وكده، يعني ليها شكل جمالي وبتاع، فهو يقول لك والله احنا الاير اوتلتس مكانها بالمنظر ده. يبقى انت هتحدد مكان المخارج بتاع الهواء. وانت خلي بالك بقى لو مننا حد مهندس تكييف او يعني مشروع، يعني اقصد تكييف، هتلاقي دايما يقولوا لك ان انت مكان الاير اوتلت ده لازم تختاره بعناية، يعني مش بتسيبش نفسك للمعماري كده وتبيع نفسك، لا لازم برضو ايه تختاره بعناية، لان المكان بتاع الاير اوتلت ده هو اللي بيحدد حاجة اسمها الاير ديستريبيوشن، التوزيع بتاعت الهواء. ما ينفعش مثلا ان انا احط الاير اوتلت ده في مكان يخلي الاير ديستريبيوشن سيء، فده هيبقى يعود بالسلب على تصميم التكييف كله. ممكن ابقى كل خطوات صح، بس الاير اوتلت اتحطت مكانها مش كويس، ما بيعملش ديستريبيوشن كويس، فده يخلي يعني الايه الموضوع وحش يعني. المهم يعني بقى في مكان فيه اير اوتلتس، والاير اوتلتس دي مثلا محطوطه في النص من كل اوضه، وده احيانا المكان اللي هو التقليدي، يعني اللي الناس بتحط فيه مخارج الهواء بتاعتها، ان السبلاي يبقى موجود في النص، على اساس يعني ايه ان النص ده هيبقى بيوصل لكل الاماكن زي بعض يعني. طيب انا دلوقتي عندي الضغط بتاعي خارج شايل كميه الهواء كلها. الضغط طبعا اللي خارج ده ما بيبقاش منظره خط كده، امال الضغط اللي خارج ده بيبقى منظره شكله عامل ازاي؟ قالك والله بص، الضغط اللي خارج ده يا باشمهندس بيبقى ليه منظر من منظرين، يعني بيبقى ليه شكل من شكلين، هم اكتر طبعا، بس انا يعني مين اللي ههتم باللي انا هتكلم عنه. طيب اول شكل ممكن يكون الضغط بتاعنا ده ريكتانجولار ضغط. يعني ايه كلمة ريكتانجولار ضغط؟ يعني ضغط مستطيل او المقطع بتاعه مستطيل. خلاص، يعني يبقى منظره حاجة عاملة كده. يبقى انت ايه لما تيجي تبص للضغط وهو ماشي هتشوف كده ايه شكل متوازي مستطيلات، والمقطع بتاعه كده زي ما انت شايف مقطع ايه، مقطع مستطيل. خلاص، وزي ما انت يعني شايف كده اكيد، يعني المستطيل ده بيبقى ليه زي ما انت عارف بعدين. خلاص، البعد الاولاني ده اللي هو بنسميه ال W، ده اللي هو بنسميه العرض، والبعد التاني ده اللي هو بنسميه ال H او الدبس يعني. ده كده بالنسبة لأول المفروض نوع من أنواع الضغط، أو يعني شكل من أشكال الضغط. طيب الشكل التاني بقى إن هو ممكن يكون إيه؟ قالك والله ممكن يكون الضغط بتاعنا اللي راكب ده يكون راوند ضغط، يعني المقطع بتاعك يبقى مقطع دائري كده، وساعتها بيبقى ليه diameter بس، يعني هو بيبقى ليه بعد واحد بس اللي هو الايه اللي هو الدايمتر. يعني معنى كده ان الخط اللي ماشي ده مش خط ولا حاجة، ده بيبقى ايه ده هيبقى ضغط. طيب انا لو باصص عليه من فوق كده ابقى انا شايف ايه؟ قال لك والله لو انت باصص عليه من فوق كده هتبقى شايف الويتس بتاعه. يعني انا لو باصص على الضغط من فوق هبقى شايف الايه، شايف الويتس. ودي خلي بالك من الجزئية دي. يبقى انت لو هتبص على الضغط من فوق هتشوف الايه، هتشوف الويتس طبعا، ده لو هو ريكتانجلر. لما ابص عليه من الجنب اكيد هشوف الايه، هشوف الاتش او اللي احنا بنسميه الدبس، يعني هو دايما ويتس في دبس. طيب الويتس في الدبس بقى، او يعني لو الضغط بتاع ريكتانجلر، الدبليو دي قد ايه والاتش دي قد ايه؟ يعني هو ده بقى دورنا النهارده، ان احنا نعرف الدبليو دي قد ايه والاتش دي قد ايه. لو هو راوند مثلا الدايمتر ده يبقى قد ايه؟ فهو ده دورنا بقى، هو ان احنا نعرف الاريا كروس سكشن شكلها يبقى عامل ازاي. بس المهم يعني انت اول حاجة وانت بتشتغل في المشروع ما بتعملش الموضوع 2D، او ما بتعرفش يعني السايزنج عامل ازاي الاول. يعني بتبدأ ان انت تعمل لاين دياجرام كده تفهم بس بيه الدنيا تمشي ازاي. فانا يبقى عندي مثلا ضغط اللي خارج ده اللي هو بنسميه المين ضغط، يبقى الضغط اللي خارج من بق المكنة ده وشايل الكمية كلها، خلاص ده اسمه المين ضغط. طيب المين ضغط ده المفروض ان هو هيقوم ماشي كده معدي على الزونز كلها. طيب وبعدين يبدأ يحصل منه تفريعات كده، يبقى في تفريعة تخرج من هنا وفي تفريعة تخرج من هنا للزون واحد وللزون مثلا تلاتة، وفي تفريعة رايحة للزون اتنين، وفي تفريعة رايحة للزون أربعة. طيب كل تفريعة من دول احنا بنسميها برانش، يعني التفريعة الواحدة دي اسمها برانش، والبرانش دي طبعا متاخدة من الصاج وشايلة كمية الهواء اللي هي بتروح تسبلاي للإيه، للزون. يعني دي كده اللي رايحة لزون واحد، ودي كده اللي رايحة لتلاتة، ودي الاتنين، ودي أربعة. طيب فانت كده لو بصيت على الصاج بتاعك هتلاقي ان الصاج دلوقتي اصبح عدة مقاطع، يعني بقى في عندك ايه عدة مقاطع للصاج، زي ما قلت يعني ايه عدة مقاطع يعني. فاحنا بقى كل مقطع من المقاطع دي عايزين نعرف السايزنج بتاعه عامل ازاي،
طبعا شكله ريكتانجولار ولا راوند، ولو هو ريكتانجولار الدبليو بكام، طب الاتش بكام، لو هو راوند الدايمتر ده بكام. هو ده موضوع الايه، الدكت سايزنج باختصار شديد جدا. دي تعتبر كده بريفنج مقدمة عن اللي احنا المفروض ان شاء الله نعمله. طبعا من الحاجات اللي انت يعني المفروض برضه تبقى انت عارفها كمهندس يعني بتاع تكييف وكده، ان مين احسن من مين، يعني الريكتانجولار احسن ولا الراوند احسن. انت عارف ان هو دلوقتي وفي طبعا بيضاوي، في شكل بيضاوي، بس انا ايه، هما دول الاتنين اساسيين. طبعا يعني هو مفيش حاجه اسمها احسن وحاجه اوحش، يعني انت هتلاقي ان انت عندك الريكتانجولار داكت ده بيبقى احسن في بعض الاحيان، والراوند احسن في بعض الاحيان. يعني الراوند احسن من حيث الفريكشن، لان الشكل طبعا هنا مقطع ايه، مقطع دائري. فلما المقطع بتاعنا هيبقى دايره خلاص، هتبقى الفريكشن اللي هيحصل في الدايره لو انت عندك راوند داكت هيبقى الفريكشن بتاعك اقل، غير لو هو طبعا ريكتانجولار الفريكشن اعلى او الايدي لوسز اعلى. طبعا التركيب بيكون اسهل للريكتانجولار، يعني الريكتانجولار اسهل في التركيب وفي التنفيذ، لكن الراوند اصعب شويه. فزي ما شفنا كده ايه، كل حاجة ليها ميزة وعيب وكده. واحيانا بعض الناس يعني بيدعوا ان الراوند ده شكله جمالي اكتر، يعني المعماريين يقول لك شكل الراوند يدي كده شكل جمالي اكتر من الريكتانجولار. خلاص، فيعني دي احيانا ايه بتتقال، لكن زي ما هنشوف يمكن بعد كده الريكتانجولار ده فليكسبل اكتر في التركيب، وهو ده اللي هيخليه يعني ليه افضلية عن الراوند في الموقع. يعني دايما مهندس التكييف بقى اللي هو الشغل بقى التقليدي وكده، مش عايزين نوجع دماغنا، خلاص يبقى ريكتانجلر دكت، علب ايه مستطيلة، ركب نفذ خلص. ده من حيث ايه يعني الفرق ما بين لو ريكتانجلر دكت على الايه، على الراوند دكت. طب خلينا كده يا باشمهندس ناخد مع بعض اكزامبل. الاكزامبل ده بالرغم من ان هو اكزامبل سهل، الا ان هو هيفهمك الدنيا كلها، ويعني هيوريك ازاي تعمل دكت سايزنج لحاجات كبيرة وحاجات صغيرة ولكل حاجة. طيب خلينا كده مثلا نفترض ان احنا عندنا زون مثلا، او عندنا 2 زون مثلا ورا بعض. خلاص، الزون دي مثلا اسمها الزون اسمها ايه، والزون التانية دي اسمها بي. خلاص، والراجل بقى طبعا احنا شايفين دلوقتي ده يعتبر كده بلان فيو، احنا هنرسم لها بلان فيو يعني منظر من فوق، وهنرسم لها يعني elevation او يعني اللي هو ايه المنظر من تحت يعني. طيب وبعدين خلاص الواد بتاع التكييف حسب الحمل الحراري بتاع A والحمل الحراري بتاع B، فعارف بقى المتطلبات كل مكان من الهواء اللي المفروض يدخل، الهواء البارد ده. لقى مثلا ان ده محتاج 700 سي اف ام. هتقول لي ايه سي اف ام دي، يونت بتاعت ايه؟ طيب السي اف ام طبعا المفروض ان احنا عارفين الكلام ده من قبل كده، بس يعني لو نسينا، اللي هي اختصارا للفيت كيوب بير مينت، يعني قدم مكعب في الدقيقة. فيعني السي اف ام دي كده بتعبر عن ايه، دي كده بتعبر عن فوليوم فلوريد، بتعبر عن معدل تدفق حجمي. خلاص. طيب والمفروض ان انت تعرف تحول بقى، يعني انت لو انا مثلا مديلك الفوليوم بالمتر كيوب بير سكند، خلاص لو هو 1 متر كيوب بير سكند، انت شغلك دايما هيبقى بالسي اف ام او الفيت كيوب بير مينت. يعني احنا دايما هنشتغل بالسي اف ام دي، يعني اليونت بتاعت الفوليوم فلوريت، مش هنقعد نحولها لاس اي ولا حاجه، لا ده احنا هنشتغل باليونت اللي اسمها سي اف ام. يعني طب ازاي احول من متر مكعب في الثانيه لسي اف ام؟ والله سهله. انا مثلا المتر المكعب ده لو انا عايز احوله لقدم مكعب، طبعا من متر القدم، المتر فيه 3 تقريبا و3 من 10 قدم. طيب طبعا من متر مكعب لقدم مكعب يبقى ايه، تكعيب. طيب انا عايز احول السكند دي المينت، احول السكند المينت يبقى ايه، نضرب في تحت، او يعني تحت نقسم على 60، او يعني نضرب تحت في 1/60. فتلاقي الرقم ده طلع، والرقم ده بقى يعني ايه، خليك زي عارفه يعني، عشان خاطر مش كل شوية ايه تقعد تعمل الحسبة دي. تلاقي الرقم ده طلع معاك 2000 تقريبا 156 حاجة كده يعني. خلاص. طبعا في ناس احيانا بتشتغل على الفيت ان هو 3.28، مش غلط برضو يعني. يعني اعتقد ان في الشائع اكتر ان الناس ايه بتشتغل ساعات احيانا على ان الفيت، او ان المتر فيه 3 بوينت ايه 2.8. فخلينا برضو ايه نشتغل زيهم، ولو ان احنا لو عملت 3 و3 مش غلط قوي يعني، هي كده كده مش فارقة في حاجة يعني قوي. طيب يعني 3.28 لو اشتغلت على 3.28 هتلاقي بقى طلع معاك الايه، ال- المتر المكعب فيه
2117.25 سي اف ام او فيت كيوب بير مينت. ودي خليك عارفها يعني خلي دايما اليونت دي انت عارفها. يعني انا لو عايز بقى مثلا العكس، لو عندي الحاجة بالسي اف ام وعايز احولها لمتر مكعب في الثانية، اقسم على 2117 دي. طيب المهم يعني علشان لما نقول كلمة سي اف ام دي ما نستغربوش. طيب المهم، يبقى انا دلوقتي عندي الزون بتاعتي، الزون اسمها ايه والزون اسمها بي. خلاص، والزون اسمها ايه محتاجة 700 سي اف ام، والزون اللي اسمها بي محتاجة 300 سي اف ام. طب سعادتك جبت الارقام دي منين يا باشمهندس؟ دي من الكولينج لود كالكوليشن، واللي المفروض يعني في مسألة الدكت سايزنج الارقام دي جيفن، مش هنبقى يعني بنفكر فيها. يعني الارقام اللي هي كمية الهواء اللي داخلة لكل مكان دي هتبقى ايه، جيفن دايما في المسألة، انت مش هتفكر فيها. يعني انا محتاج للمكانين على بعض 1000 سي اف ام. يعني انا لو عندي مكنة، طبعا المكنة طبعا هي مكنة مركزية، فهي ولا موجودة في A ولا موجودة في B. يبقى المكنة دي المفروض ان هي هتسبلاي ايه، المفروض ان هي هتبقى خارج منها او خارج يعني من بق المكنة. يعني دايما كلمة بق المكنة دي تعبر عن الماكسيمم سبلاي يعني. فالماكسيمم سبلاي كده هو 1000 سي اف ام. طيب ال 1000 سي اف ام ده هيروح لايه؟ والمفروض ان هو هيروح لبي. طيب لما هيعدي في ايه؟ طبعا هيقوم مدي شوية لايه. يعني هو طبعا معدي في جوه ايه، فهيدي شويه لايه اللي هم طبعا المتطلبات بتاعت ايه اللي هم 700. يبقى كان جاي هنا 1000، طبعا انت اديت هنا ايه 700. يبقى معنى كده ان اللي كمل هنا كام؟ اللي كمل هنا 300. طيب فلو بصيت كده للساق بتاعك كده، فالساق بتاعك كده بقى ايه؟ الساق بتاعك كده بقى فيه 3 مقاطع. المقطع الاولاني رقم واحد ده شايل 1000 سي اف ام، والمقطع التاني اللي هو رقم 2 ده شايل 700، وده نقدر نعتبره برانش، يعني ده متاخد يعتبر من المين خلاص. والمقطع التالت اللي هو ده اللي هو شايل 300. طيب يعني كل مقطع من الدكت دول شايل فوليوم فلوريت مختلف عن التاني. طيب اذا كل واحد منهم هيكون ليه سايز مختلف عن التاني. طيب فانت اول حاجة بتعملها بتقوم جاي عامل كده جدول. طيب الجدول ده اول حاجة بتكتبها فيه كده، يعني بسم الله الرحمن الرحيم، فيه كده بتكتب ايه؟ الدكت نمبر او الدكت نيم. خلاص. طيب انا عندي كام دكت؟ انا المفروض ان انا عندي ايه؟ عندي 3 دكت. اول دكت اللي هو الدكت الاولاني، تاني دكت اللي هو الدكت التاني، تالت دكت اللي هو الدكت التالت. طيب والمفروض ان الدكت الاولاني ده ماشي فيه كمية سي اف ام قد ايه. يبقى تاني حاجة في الجدول اللي انت هتعمله، الجدول ده بقى بتاع الدكت سايزنج. عود نفسك دايما في اسئلة الدكت سايزنج هتعمل جدول. طيب ده ماشي فيه كمية قد ايه؟ قال لك والله يا باشمهندس ده ماشي فيه الكمية اللي هي كانت 1000 سي اف ام، وده ماشي فيه الكمية اللي هي 700 سي اف ام، وده ماشي فيه الكمية اللي هي 300 ايه سي اف ام. طيب انا دلوقتي معايا فوليوم فلوريت، وعايز احسب ايه؟ عايز اعرف الدكت سايز قد ايه، عايز اعرف المقطع بتاع الدكت ده هيكون قد ايه. طيب علشان خاطر يكون معايا السايز، يعني عشان خاطر اعرف الدكت سايز او الاريا يعني كروس سيكشن بتاعت الدكت، لازم يكون معايا السرعة. ليه؟ لان الفوليوم فلوريت زي ما انت عارف هو المفروض ان هو الاريا كروس سيكشن مضروب في السرعة. يبقى تاني حاجة بقى الحقيقة المفروض تبقى انت معاك في الجدول هي السرعة. طيب السرعة بقى اللي انت هتجيبها دي السرعة فين؟ قالك والله دايما السرعة اللي هنجيبها هي السرعة الماكسيموم، او يعني السرعة عند الكمية الماكسيموم. يعني السرعة عند الكام؟ عند الألف سي اف ام. خلاص احنا ممكن نسميها ايه؟ ممكن نسميها الفي ماكسيموم بتاعت الضغط. طيب السرعة الماكسيموم بقى دي يعني يا باشمهندس بنجيبها ازاي؟ يعني في اللي هي ماكسيموم اللي هي عند 1000 سي اف ام دي هنجيبها ازاي؟ قال لك والله دي بص يا باشمهندس ليها حاجة من اتنين، يعني ليها تصور من اتنين. اما ان هي بتبقى جيفن، يعني يجي والله في المسألة يقول لك سرعة الهواء عند بق المكنة بالرقم الفلاني. اما بقى لا، ان السرعة دي ما بتبقاش جيفن، وبتكون بقى السرعة دي ايه؟ قال لك والله السرعة دي بنجيبها من تيبل. خلاص، والتيبل ده على حسب الايه، على حسب الابليكيشن. يبقى التيبل ده انا داخل فيه بايه؟ انا داخل فيه بالابليكيشن بتاعي. هو احنا المفروض ان احنا ان شاء الله يعني بنعمل دكت سايزنج ده فين؟ بس هي مثلا ان احنا بنعمل الدكت سايزنج ده الاوتيل، يعني الابليكيشن بتاعنا هنا اوتيل. طيب فانا اقوم عامل ايه؟
اقوم بقى جاي داخل على التيبل ده. التيبل ده هتلاقوه في المحاضرات يعني التيبل ده هتلاقوه في السلايدز بتاعة المحاضرة. لو جيت تبص كده على التيبل ده هتلاقي اول حاجة مكتوبة فيه الابليكيشن، فانت داخل فيه بالابليكيشن. وبعدين في ابليكيشنز كتيرة بقى. طيب انا هاخد انهي سرعة؟ والله بقى هو جايب لك سرعات في اماكن كتيرة. هنا سرعات المين داكت لو كان سبلاي، لو كان ريتيرن، والبرانش داكت اللي هو الفرع يعني لو كان سبلاي، ريتيرن ده اللي هو الراجع يعني. احنا هناخد السرعة بقى اللي هي فيها كنترولينج فاكتور دي، الأولانية اللي هي في الأول عند المين داكت. طيب يعني مثلا لو أنا أوتيل زي ما احنا شفنا كده، أو هوسبيتال أو أبارتمنت، فبيقول لك إن السرعة بألف. طيب ألف إيه؟ قال لك والله اليونت اللي عندنا هنا في الجدول ده متماشية مع اليونت اللي اسمها سي اف ام، اللي هي تبقى ايه يعني اليونت دي؟ قال لك والله هي فيت بير مينت، اف بي ام. خلاص، يبقى اليونت اللي عندنا اللي انت هتطلعها من الجدول دي بالفيت بير مينت. خلاص. طيب يبقى انا كده عندي السرعه هنا بايه؟ بفيت بير مينت، يعني بالفيت ايه بير مينت، 1000 فيت بير مينت. خلاص يبقى انا كده عرفت السرعه. طب دي السرعه فين؟ دي السرعه عند البق بتاع المكنه، يعني دي السرعه الماكسيمم. عشان كده حتى يقول لك الماكسيمم ايه؟ دكت فيلوسيتي، يعني عند الكميه الاكبر، يعني عند بق المكنه. طيب يبقى انا كده خلاص ايه؟ عرفت السرعة دي فين. السرعة دي المفروض انها عند بق المكنة دي على حسب الابليكيشن. فانا عرفت ان السرعة عندنا هنا علشان خاطر احنا يعني المفروض عرفنا الابليكيشن ايه، فخلاص عرفنا ان السرعة بألف. طيب وبعدين هنعمل ايه؟ ايه الخطوة اللي بعد كده؟ طيب ما انت عندك قانون اهو. القانون بيقول ايه؟ والله القانون بيقول لك يعني يا باشمهندس ان الفوليوم فلوريت بيساوي الاريا كروس سكشن في السرعة. انت دلوقتي يبقى معاك السرعة خلاص، اللي هي الفيلوسيتي احنا طلعناها منين؟ طلعناها من التيبل. خلاص عوض بقى بالسرعة ومعاك الفوليوم فلوريد، تجيب الاريا كروس سكشن. طيب قالك علشان نسهل عليك احنا مش هنخليك بقى ايه تخش تعوض جوه المعادلة دي ولو انها معادلة سهلة. امال انت هتعمل ايه؟ قالك والله انت هتخش بالفوليوم فلوريد والسرعة دول على جدول او على تشارت. طيب التشارت الاولانية دي اللي احنا هنسميها التشارت كام؟ اللي هي اسمها التشارت رقم واحد. خلاص. يبقى انا كده هخش على ايه؟ على التشارت الاولانيه. انا بس كده نكمل الجدول ده على التشارت رقم واحد. طيب فين هي التشارت رقم واحد؟ اهي التشارت رقم واحد اهي. طيب تعالى كده نبص مع بعض على التشارت رقم واحد دي شكلها عامل ازاي. مبدئيا هتلاقي كده على الشمال كمية الهواء بالسي اف ام. يعني معنى كده ان الكميات اللي على الشمال دي كده اسمها كميات الهواء بالايه؟ بالسي اف ام. طيب ايه تاني؟ قالك والله تحت ده الفريكشن اللي بيحصل في الدكت. بس الفريكشن ده بيونت بقى المفروض ان هي غريبة شوية. الفريكشن هنا مش بالباسكال، يعني ده دلتا بريشر، بس ده مش دلتا بريشر بقى بالباسكال، لا ده دلتا بريشر بحاجة اسمها انش ووتر او انش ووتر جيج. يعني انت اليونت اللي هي المفروض انت شغال بيها هنا، المفروض ان اليونت دي اسمها ايه؟ يعني دلتا بي هنا دي بالحاجة اسمها ايه؟ حاجة اسمها انش. انش ايه؟ انش ووتر جيج. خلاص بس خلي بالك بقى ان دي لكل 100 فيت. يعني معنى كده ان هي مش دلتا بي، يعني الحاجة اللي هنا ده هنا دي كده مش دلتا بي. امال دي ايه يعني يا باشمهندس؟ لا دي كده تعتبر مش دلتا بي بقى، دي كده دلتا بي على ايه؟ دي كده دلتا بي على ال. طيب يبقى انا كده عندي هنا السي اف ام او الفوليوم فلوريت على الواي اكسس، وعندي هنا على الاكس اكسس دلتا بي على ال. هتلاقي بقى في عندك خطين مايلين، هتلاقي في عندك اتنين خطوط مايلة. في عندك الخطوط المايلة الأولانية اللي هي يمكن لونها هنا محمر شوية، اللي هي شكلها عامل كده دي. طيب الخطوط المايلة دي خطوط ايه؟ قال لك والله يا باشمهندس الخطوط اللي هي المحمرة المايلة ده كده الدكت دايمتر بالانش. طب ده على افتراض ايه بقى؟ ده على افتراض ان انت الدكت اللي انت بتصممه ده كده يعتبر دكت دائري او راوند دكت. طيب وهتلاقي في خطوط بقى اللي هي السوداء اللي هي عكسها. مين بقى الخطوط دي؟ قال لك والله دي خطوط السرعة. خلاص.
طيب يبقى انا في عندي خطين مايلين عكس بعض، واحد مايل في اتجاه والتاني مايل في الاتجاه التاني، واحد الضغط دايمتر بالانش وواحد ايه السرعة. طيب احنا بنعمل ايه بقى؟ قال لك والله احنا بنخش على التشارت الاولانية دي، التشارت دي بالمناسبة بنسميها تشارت رقم واحد. طيب هخش التشارت الاولانية دي بكمية الايه، بكمية الهواء بتاعي اللي هي الفوليوم فلو ريت اللي هو كان 1000 سي اف ام. خلاص فكده عندي الفوليوم فلو ريت بتاعنا ايه 1000 سي اف ام. خلينا بس ايه نشيل الخطوط دي كلها الاول. يبقى انا اخش على التشارت بتاعتي بكمية الهواء بتاعي اللي هو ايه 1000 سي اف ام او حاجة هنا كده. طيب وبعد ما اخش بقى بالكمية اللي هي 1000 سي اف ام، اخش كمان بمين؟ اخش كمان بالسرعة اللي هي الخطوط السوداء دي. طيب السرعة اللي هي كانت عندنا كانت كام؟ كانت 1000 فيت بير مينت. طيب فين خط ال 1000 فيت بير مينت؟ ده كده اهو، بص اهو كاتب لك حتى فيت بير مينت فيلوسيتي. الخط الاسود اللي مايل ده هو 400 مثلا. ده هنا 500، ده هنا 600، ده هنا 700، ده 800، 900، ادي الالف اهو مثلا. يبقى ده كده دي النقطة بتاعتي، دي كده اللي هي تمثل مقطع الضغط. فين ده مقطع الضغط؟ عند النقطة اللي هي اسمها واحد. طيب لما تيجي تبص بقى كده خلاص، يبقى انا كده بقى معايا ايه محل هندسي لنقطة واحد. هلاقي ان في خط احمر اللي هو خط الدايمتر بيعدي برضو في النقطة واحد. طيب يبقى انا كده هقدر اعرف الدايمتر اللي بيعدي في واحد كام. تجد بقى هنا ان هو 14 انش. طيب واقدر برضو انزل اجيب الدلتا بي على ال بكام. يعني كده هقدر انزل كمان اجيب مين؟ اقدر انزل كمان اجيب الايه الدلتا بي على ال. فانت انزل كده مستقيم وجيب الدلتا بي على ال، هتبقى تقريبا يعني طالعه approximately تقريبا 11 من 100. خلاص يبقى انا كده دخلت على التيبل الاولاني او على التشارت الاولانيه، وقدرت اجيب ايه بقى؟ قدرت اجيب دلتا بي على ال، وقدرت اجيب diameter. يعني معنى كده بنسميه diameter الايكويفالنت. يعني معنى كده ان التشارت الاولى دي يا باشمهندس بتقدر ان هي تديزاين الضغط وكانه راوند ضغط، يعني تقدر تجيب لك الدايمتر. طب افرض ان انا لا، انا عايزه ريكتانجولار ضغط، يعني انا عايزه ان هو دبليو في اتش. دي ليها قصة تانية. بس خلينا كده ان احنا قدرنا الحمد لله بالنسبة للمقطع الاولاني نجيب الدلتا بي على ال، طلعت ايه ب 11 من 100. خلاص واحنا عرفنا ان اليونت بتاعتها غريبة، انش انش اللي هي شرطتين كده ووتر جيج لكل ايه لكل 100 فيت. دي اليونت الغريبة. وعرفنا نجيب الدي ايكويفالنت، خلاص طلعت ايه 14 انش، واحنا دايما الاطوال هنبقى ماشيينها بالانش. طيب عايزين بقى نجيب الدايمتر ايكويفالنت بتاع المقطع التاني والمقطع التالت، هنعمل ايه؟ قال لك لا والله يا باشمهندس احنا معناش هنا غير السي اف ام. يعني اول نقطة كان معانا عنها اتنين معلومتين، فعرفنا نوقع نقطة واحد، انما هنا نقطة اتنين ما نعرفش عنها غير معلومة واحدة. طب نعمل ايه؟ قال لك احنا بنشتغل دايما في الدكت ديزاين بتاعنا بطريقة اسمها طريقة الايكوال فريكشن ميثود. افتكر بقى الاسم ده كويس واوعاك تنساه. طيب يبقى داخلين واحنا عارفين ان احنا شغالين بطريقة اسمها الايكوال فريكشن ميثود. يعني ايه يا باشمهندس طريقة الايكوال فريكشن ميثود؟ يعني انا بجيب الدلتا بي على ال في اول مقطع خالص اللي هو طلعت 11 من 100، وبفترض ان هي ثابته في كله. يعني ايه بفترض ان هي ثابته في كله؟ يعني هقول ان هي في المقطع التاني برضه هتبقى 11 من 100، وفي المقطع التالت برضه 11 من 100. يعني وكأنك مثلا انت على التشارت دي خلاص فعلا نزلت بالايه بالخط ده، والخط ده كده يعتبر اللي هو دلتا بي على ال الثابت، وده كده يعتبر محل هندسي للنقط بقى اللي بعد كده اللي هي نقطة اتنين ونقطة تلاتة. يبقى أنا كده وقعت واحد بالسرعة والسي اف ام، وبالدلتا بي على ال الثابتة دي هقدر أوقع بقى نقطة اتنين وتلاتة. طيب مثلا اتنين دي كان ماشي فيها كام؟ قالك والله كان ماشي فيها 700. يبقى المقطع التاني ده ماشي فيه 700 سي اف ام اللي هي مثلا حاجة هنا. طيب الاقي ان الخط الدايمتر اللي ماشي فيها اهو 12 انش. يبقى انا كده اقدر بقى اقوم داخل اهو، عرفت الدايمتر الايكويفالنت بتاعنا عند دي بكام. طلعت طبعا هنا ب 12 انش. ممكن اجيب السرعة بس يعني مش مهمة قوي. يعني انت المهم بالنسبة لنا الاكتر ان انت تجيب الايه الدايمتر الايكويفالنت. احنا بنعمل دكت سايزنج بس، اللي عايز تجيب السرعة ما يضرش يعني. طيب اخر مقطع بقى اللي هو المقطع التالت ده، عايزين نعرف هو السايز بتاعه هيبقى قد ايه. قال لك والله السايز بتاعه المفروض اقوم انا بقى ايه برضو راجع للتشارت بتاعتي، واقوم داخل هنا بكام؟ داخل هنا بقى بال 300، واقطع الخط ده واشوف بقى خط الدايمتر بتاعنا هيطلع بكام. ولما اشوف كده خط الدايمتر هيطلع بكام، الاقيه طلع ايه؟ طلع بتسعة انش. طيب وانت بتجيب الدايمتر تكتب الرقم اللي هيطلع لك بالظبط.
طلع بقى الرقم زوجي، طلع الرقم فردي، طلع 9.2، وعايز تقرب بقى والدقة يعني انت مقطعاك خلاص، يعني مفيش اي مشكلة. طيب، لكن هناخد بالنا بقى بعد كده واحنا بقى بنحوله للريكتانجلر. ليه؟ لان مش لازم يعني الناس اللي تكون شغالة في السايد هنا هتركب الضغط بتاعنا إن يكون راوند ضغط. لو هيركبوا راوند ضغط خلاص هيجيبوا ايه، يبقى انت كده مسألتك انتهت يعني. لكن احنا لا، احنا مش عايزينه بقى راوند داكت، احنا عايزينه ايه، احنا عايزين نحوله لريكتانجولار داكت. وقبل ما نحوله لريكتانجولار داكت خلينا كده ما نرسمش البلين فيو بس بتاع المكان. لا، انا عايز ارسم للمكان بقى كده يعتبر السايد فيو. يعني ايه السايد فيو؟ يعني هبص للمكان من الجنب مثلا. طيب، فانا لما ابص للمكان من الجنب هشوف ايه؟ قال لك والله اشوف الاوضتين مثلا اللي هم ورا بعض. خلاص، حاجة بالمنظر ده كده. دي كده مثلا الأوضة اللي اسمها ايه، ودي كده الأوضة اللي اسمها بي. دي الأرضية يعني اللي احنا عليها حاليا. دي كده ايه، دي كده الأرضية. هي دي الأرض، دي أرض بتاعة المكان. طيب فين المكنة؟ المكنة بره أصلا اهي. طيب المكنة دي خارج منها صاج، اللي هو الدايمتر بتاعه زي ما شفنا 14 انش. طب مش عايزه دايمتر بقى، انا عايز احوله لريكتانجل. طيب الدايمتر بقى او الصاج اللي خارج ده، الصاج ده يعني يخش بقى جوه المكان كده اهو مثلا؟ يعني يخش في الارض بتاعة المكان؟ اكيد لا، اللي انت عملته ده غلط. امال بقى بيعمل ايه؟ قال لك والله بعد ما بيخرج من بوق المكنه بيطلع لفوق. خلاص، يبقى بعد ما هيخرج الصاج بتاعنا ده من بوق المكنه هتلاقيه طلع لفوق كده. طيب بحيث ان هو يبقى في مستوى السقف. طيب وبعدين يقوم ايه؟ وبعدين يقوم داخل بقى على الاماكن، داخل على المكان اللي اسمه ايه، وداخل على المكان اللي اسمه بي. وناخد بالنا هنا من حاجه، ان الناس بتاعت معماري يبقى ده كده ايه الشكل، التصور بقى انت مش هتمشي في الارض، تطلع لفوق وتمشي ايه بموازاة السقف كده، عشان تقدر حتى توزع الهواء بتاعك. طيب الناس بتاعت معماري دايما بتدعي ان الصاج بتاعنا ده شكله وحش. يعني دايما الناس بتاعت معماري بيدعوا ان الصاج بتاعنا ايه، شكله مش حلو، يعني شكله رديء بتاع. فدايما بقى بيعملوا ايه؟ فدايما يقول لك خبلنا الصاج بتاعك ده. طيب فهنخبي احنا الصاج بتاعنا فين؟ قال لك والله بنعمل كده سقف وهمي. خلاص، اسمه ايه؟ اسمه السقف الساقط او الفولس سيلينج، او السقف ساعات المعلق. بحيث ان انت يعني لو جوه المكان انت هو كده، لما تيجي تبص كده لفوق، انت تبص لفوق كده، انت مش شايف السقف الحقيقي. السقف الحقيقي اللي فوق، انت شايف السقف العيرة، السقف الوهمي اللي هو من الجبسون بورد ده. خلاص، معلش همشيك. طيب يبقى انت كده في عندك ليفل ادنى شوية من السقف اللي هو اسمه ايه، السقف الساقط او السقف المعلق. ويبقى فوق السقف كده فاضي. خلاص، هما دايما كلمة فوق السقف دي يقول لك تحت السقف. فلما تسمع من ناس شغالة في التكييف كتير كلمة تحت السقف، هو يقصد فوقه، يعني فوقيه بقى فاضي. فوقيه فاضي ليه؟ فوقيه فاضي بقى علشان الناس بتاعت ميكانيكا والناس بتاعت عمارة، او الناس سوري بتاعت كهرباء والناس الجميلة دي تحط الشغل بتاعها فين؟ في المنطقة الفاضية فوق السقف دي. طيب فعشان كده فوق السقف بتاعنا ده بيبقى ليه ارتفاع معين. دايما تلاقي الواد بتاع المعماري عايزه قليل، والواد بتاع ميكانيكا عايزه كبير. خلاص، الواد ميكانيكا بقى عايزه كبير عشان يعرف يحط الضغطات. ومش بيحط ضغطات بس، خلي بالك بالمناسبة، يعني بيحط بقى نظام الحريق والضغط سيستم. وبتاع الكهرباء بيحط مش عارف اللو كارنت والكشافات والكلام، يعني بيبقى في مهرجان فوق السقف. فدايما الناس دي عايزة السقف ده ارتفاعه ايه، عالي. وطبعا الارتفاع بتاع السقف ده اللي احنا بنسميه ايه، بنسميه الكلير ايه، الكلير هايت. خلاص، ده كده يعتبر الكلير هايت او اللي هو الارتفاع بتاع السقف. طيب الكلير هايت ده هيبقى دايما جيفن في المسألة. فلو جيفن مثلا في المسألة بتاعتنا دي اللي هو بقى المعماري، انا مثلا انا المعماري اهو، فقلت لك ان الكلير هايت مثلا يا باشمهندس كان 40 سنتي. which is ده رقم كبير، ده رقم عظيم، يعني 40 سنتي ده رقم كبير قوي. طيب فلو كان 40 سنتي، 40 سنتي داخل له في نص متر. 40 سنتي دي اللي هي كام انش؟ احنا كل حاجه الاطوال بقى نشتغلها بالانش. طيب احنا عشان نحول من سنتي لانش طبعا انت عارف ان نقسم على 2.54، فكك من الاربعه نقسم على 2 ونص. يعني 40 على 2 ونص، فتلاقي ان هي طلعت كام؟ هتلاقي ان هي طلعت 16 انش. طيب يبقى انا دلوقتي اقصى حاجه للصاج بتاعنا
او يعني الصاج ده لما هيجي يتركب يخلي باله ان اصلا السقف 16 انش. طيب انا دلوقتي هركب ريكتانجولار داكت. الريكتانجولار داكت ده ليه ويتس خلاص. طيب الويتس ده اللي هو انت تشوفه فين؟ انت تشوفه وانت باصص بلان فيو من فوق، ده براح انا ما فيش اصلا اي مشكله، لان ده انا معايا العرض، في العرض معايا عرض الاوضه. لكن المشكله هنا في الايه، في الدبس، لان انا العمق اللي انا هركب فيه انا مضطر ان انا اركب في العمق بتاع ايه، في العمق بتاع السقف. فيجي واحد يقول لك خلاص يبقى المفروض ان العمق بتاع الصاج ما يبقاش اكتر من 16. ده بيحلم. يعني ايه 16؟ ده العمق بتاع الصاج بقى اللي هو الماكسيمم ديبس، ده المفروض ان هو مش يبقى 16، المفروض ان هو يبقى اقل من 16. ما انت عشان تعرف تركبه اصلا جوه ال 16 لازم يكون اقل من 16. طيب اقل من 16 بقد ايه؟ قال لك اقل من 16 مش بقى ب 2 انش، لا ده اقل من 16 ب 4 انش. ليه يا باشمهندس كل ده؟ يعني ليه بنشيل 4 انش؟ قال لك والله ال 4 انش دول بنسيبهم از ان هم الاونس، يعني زي خلوص كده او زي سماحية. طيب الالاونس الاولاني الاونس عشان ايه؟ allowness علشان الفيكسيشن، عملية التثبيت، وعملية الانستليشن، وعملية التركيب. يبقى انا في عندي نوعين من الالاونس، allowness عشان الفيكسنج والانستليشن اللي هو التركيب يعني. طيب والالاونس التاني ده الاونس عشان الانسيوليشن. يبقى انا كده في عندي اتنين الاونس اخلي بالي منهم. ان انا عشان اقدر اركب الصاج اللي هو اصلا المفروض يتركب في 16 انش، لازم يكون الدبس بتاعه اقل من 16 انش. طيب فعلشان خاطر الفيكسنج والانستليشن ده بتشيل من الناحيتين انش وانش، يعني بتشيل 2 انش علشان خاطر الفيكسنج والانستليشن. طيب والاتنين انش التانيين بتشيلهم عشان ايه؟ بتشيلهم عشان انت هتعزل الصاج ده، لان الصاج ده يعني دايما لو سبلاي هيبقى بقى شايل الهواء البارد، فانا هبقى عازله يعني علشان خاطر ما يسربش حرارة. طيب يبقى المفروض اشيل كام؟ اشيل 4 انش. 4 انش دول بنشيلهم علشان خاطر التركيب، وعلشان خاطر بقى يعني نعمل سماحية للايه، للانسيوليشن، ونعرف بقى نركب الضغط بتاعنا في المساحة بقى اللي هي بتاعة السقف الساقط ده. يبقى انا كده عرفت ان الماكسيمم ديبس عندنا المفروض ان هو يبقى كام؟ ان هو يبقى 12 انش خلاص. يبقى انت وانت شغال بتعمل تصميم او بتعمل دكت ديزاين، الاتش دي غالبا انت مجبر عليها. فمثلا الاتش عندنا في المسألة هنا خلاص احنا ايه، اتفقنا مع بعض ان هي هتبقى 12 انش. طيب انا دلوقتي الصاج بتاعي كان مدور اصلا 14 انش، عايز احوله لصاج مستطيل اللي هو طول في عرض مثلا، او دبس في ويتس حاجة كده. معايا بعد منهم، عايز اجيب البعد التاني بقى. البعد التاني ده هنجيبه منين؟ قال لك والله البعد التاني ده هنجيبه من التشارت التانية. طيب فين التشارت التانية دي؟ والله التشارت التانية دي لما تيجي تدخل عليها كده هتلاقي ان هي يعني ليها زي تو سايدز كده. دي بتستخدمها ليه؟ علشان خاطر تحول الدكت بتاعك من راوند دكت لريكتانجولار دكت. هتلاقي كده بيقول لك هنا في السايد الاولاني من الدكت، يعني هو هنا بيتكلم وكأن الدكت ده ليه اتنين سايد كده ريكتانجولار يعني. سايد اسمه ايه ايا كان فين الايه، والسايد التاني خلاص يبقى اسمه بي. طيب انا مثلا A او B مش هتفرق بقى انت تخش فين، يعني انت لو دخلت B يبقى التاني اسمه A، لو دخلت B التاني اسمه B. طيب وبعدين هتلاقي الخطوط المايله دي اللي هي خطوط الايه، هتلاقي الخطوط المايله دي خطوط الدايمتر. طيب انا هعمل ايه بقى؟ كل ما علينا وهو سهل جدا جدا جدا، هقوم انا داخل بالمعلومات اللي عندي. طب انا ايه المعلومات اللي عندي؟ انا معايا الدبس اللي هو يعني بعد من الابعاد، ومعايا الدايمتر ب 14. طيب فاروح للتشارت، عندي الدايمتر ده ب 14، ادي الدايمتر ب 14 اهو. طيب وعندي بقى الدبس، فين الدبس بتاعنا؟ قال لك والله الدبس بتاعنا 12، يبقى انا هخش ب 12. طيب ثانية واحدة بقى يا باشمهندس، ال 12 بقى دي هنخشها من انهي حتة؟ يعني اخش بال 12 دي من هنا ولا اخش بال 12 دي من هنا؟ تفرق؟ لا ما تفرقش. خلاص يعني مش هتفرق معاك ايه في اي حاجة. تخش بال 12 بقى اللي هي البعد بتاع الصاج من هنا من الناحية التانية مش مهم. طب فدي 10 مثلا، دي 15، وال 12 حاجة هنا كده. طيب يبقى انا كده دخلت بال 12 هنا، اروح اجيب ايه؟ اروح اجيب البعد التاني.
طيب نروح نجيب البعد التاني، هيطلع البعد التاني كام؟ يعني مثلا قرب ال15 حاجة كده. ودايما انت بتقرب وانت بتشغال لأقرب حاجة فوق مش تحت، يعني بتوفر استيميت. يبقى خلاص انا دخلت ببعد من الابعاد، قطعت الدايمتر، جبت الايه، البعد التاني. خلاص يبقى البعد التاني ده خلاص كام؟ يبقى البعد التاني ده طلع 15، يبقى نكتب الويتس هنا 15. غلط. ليه؟ ما احنا ده مطلعينه من الجدول، هتقول لي 15 ده صح، اقول لك لا. ما ينفعش ان احنا واحنا شغالين ريكتانجولار داكت نكتب اي ابعاد فردية، دايما الابعاد زوجية. بمعنى احنا طلعناه من التشارت، كان كام؟ كان 15. ما ينفعش نكتبه 15. طيب نكتبه كام؟ دايما هقرب لأقرب حاجة فوق، يبقى نكتبه كام؟ هنكتبه 16. يبقى دي كده أول قاعدة لازم أعلمها لك. طيب أنا خلاص كده جبت الضغط بتاعي 16 في 12 والأبعاد زوجية. بيقول لك يعني الأبعاد الزوجية دي طيبة، ويعني العيال ما بتتلخبطش وهي بتركب العلب يعني. 16 في 12 أرقام زوجي يعني طيبة يعني. يبقى دايما الريكتانجلر داكت الأبعاد بتاعتك زوجية. خلاص. الدايمتر لا، الدايمتر لا، الدايمتر لا، الدايمتر انت تخش من التشارت تجيب الرقم بالظبط، يطلع رقم زوجي، يطلع رقم فردي، يطلع اي حاجه، يطلع زي ما يطلع نكتبه زي ما هو بالظبط. لكن وانت شغال ريكتانجلر داكت دايما انت هتقرب ان انت الابعاد بتاعتك تبقى ابعاد زوجيه. طيب تاني حاجه بتتشكها حاجه اسمها الاسبكت ريشيو. طيب يبقى انا كده بعد ما خلاص بجيب للريكتانجلر داكت لازم ابص اول حاجه، هو الريكتانجلر داكت ده هيركب في السقف ولا مش هيركب؟ 16 في 12 انا يفرق معايا الدبس هنا 12 والكلير هايت 16، لا ده يركب مستريح مفيش اي مشكله، احنا سايبين الالاونس بتاعه. طيب 16 في 12 ارقام زوجيه، ارقام زوجيه وزي الفل. طيب ايه بقى تالت حاجه بقى بتشوفها، او يعني حاجه تانية بنتشيك عليها وتعتبر برضو حاجه مهمه؟ قال لك والله بروح اتشيك على حاجه يا باشمهندس اسمها الاسبكت ريشيو بتاعه الريكتانجولار داكت. طب ايه هي الاسبكت ريشيو دي؟ قال لك دي النسبه ما بين الدبليو والاتش. طيب لما تيجي تقسم الدبليو على الاتش، يعني لما تيجي تقسم 16 على 12، والله هتطلع كام؟ هتلاقي ان هي طلعت 1.33. طب هو انا المفروض الاسبكت ريشيو بتاعتي دي يعني المفروض ان هي تبقى كام؟ قال لك والله الاسبكت ريشيو المفروض يعني ان هي تكون اقصى حاجه ليها ان هي تكون 3، يعني لحد 5، يعني اكتر من 5 نقول لك لا مع السلامه يعني. خلاص ليه؟ لان الاسبكت ريشيو دي هي النسبه ما بين الدبليو والاتش، يعني طبعا لو النسبه دي كبيره هتبقى يعني الدبليو كبيره والاتش صغيره، هتبقى حاجه عامله كده. يبقى الصاج يعني بيسموه صاج مبطط. الصاج المبطط ده بيعمل فريكشن عالي ونويز عاليه، فانت لازم يعني دايما تتشيك موضوع الاسبكت ريشيو ده. يبقى اول حاجه انا بتشيك الاسبكت ريشيو. طيب خلاص يبقى انا كده الحمد لله بالنسبه للصاج بتاعنا ده، خلاص انا عرفت ان ايه اول علبة عندنا اللي هي العلبة اللي كانت ماشية كده دي، عرفنا السايزنج بتاعها عامل ازاي. خلاص خلي بالنا بقى من حاجة جميلة جدا. طيب العلبة دي اللي هي كانت شايلة ايه، اللي هي العلبة دي اللي هي العلبة الاولى، دي اللي هي كانت شايلة 1000 سي اف ام. طيب العلبة دي زي ما انت هتشوف بقى كده، المفروض ان هيخرج منها برانش، هيخرج منها فرع اللي هو 2، والفرع ده المفروض ان هو شايل كام؟ الفرع ده المفروض ان هو شايل 700. يبقى معنى كده ان 2 دي بتتاخد من بطن المين دكت، يعني دي المفروض ان هي بتتسحب من بطن الايه، من بطن المين دكت. يعني مثلا لو واحد وانت ماشي كده الدبس بتاعه زي ما انت شايف كده هنا كان 12 انش، يبقى معنى كده ان هي بتتسحب من بطنه. طيب علشان تقدر تعمل برانشنج يبقى خلاص الدكت واحد اهو، الويتس بتاعه 16 والدبس 12، عايز اسحب 2، ف2 دي هسحبها من بطن واحد. علشان اقدر اسحب 2 من بطن واحد لازم يكون الدبس بتاع 2 اقل من الدبس بتاع واحد ب2 انش. يعني انت كده كده الدبس بتاع 2 ده عارف ان هو كام؟ عارف ان هو 10 انش. ليه لازم يكون 10 انش؟ علشان اقدر افتح فتحة في واحد، يعني عشان خاطر اقدر افتح الفتحه بتاعه ما دي كده يا جماعه الفتحه بتاعه الايه، البرانش التانية، يعني ده كده يعتبر البرانش اللي هو ايه المقطع التاني. علشان اقدر افتح الفتحه جوه واحد دي لازم اسيب من فوق برضو زي خلوص كده للبرانشنج، انش وانش. طيب يبقى معنى كده ان دايما الدبس ده عليه ليميتيشن بقى، فنخلي بالنا. يبقى بالنسبه للبرانش عشان بيتسحب من بطن المين، فاحنا هنسيب انش من فوق انش من تحت اللي هم يعتبروا ايه،
2 انش يعني، يبقى معنى كده ان هو يبقى اقل ب10 انش. طيب خلاص، نفس اللعبة بقى، انا معايا ده ب10 انش ومعايا الدايمتر ايكويفالنت 12 وعايز اجيب الويتس، يبقى هنروح لمين؟ هنروح بقى للتشارت بتاعتنا دي. انا داخل بايه؟ انا والله داخل المفروض دايمتر ايكويفالنت 12. خلاص، ادي الدايمتر ايكويفالنت 12 اهو، ماشي، وداخل بدي كام؟ 10 انش. هتروح بقى مثلا لدي هتلاقيها مثلا قرب ال11 كده ولا حاجة. طيب يعني مثلا نقول ان هي تبقى كام مثلا؟ يعني نخليها احنا ايه، لو هي قرب ال11 قول انت تبقى 12. يبقى مثلا ده هيبقى الساق بتاعنا ده، الدبس بتاعه ب10 والويتس بتاعه بكام؟ ب12. يعني التشارت التانية دي بتسهل لي في ان انا اقدر احول الراوند داكت زي ما شفنا بالريكتانجلر داكت بالمنظر السهل ده. طيب فاضل لنا كده العلبة التالتة. طيب يعني انت لو بصيت كده، احنا كان عندنا ايه؟ كان عندنا العلبة الاولى اهي شايلة 1000، العلبة التانية اهي شايلة 700. طيب العلبة التالتة دي شايلة كام؟ قال لك والله العلبة التالتة دي المفروض ان هي شايلة 300 سي اف ام. طيب العلبة التالتة دي المفروض ان هي بعد العلبة الاولى. يعني انت لو بصيت كده، العلبة التالتة او المقطع التالت، يعني المقطع او العلبة. طيب يعني مثلا ده كده المقطع الأول واتسحب منه المقطع التاني، وادي المقطع التالت. هتلاقي إن المقطع التالت ده متركب بعد المقطع الأول، يعني تلاتة متركبة من بعد واحد. طيب فطالما في عندي علبتين ورا بعض، لازم أراعي إن يكون في ما بينهم بعد مشترك. يعني واحد وتلاتة دول علشان بعد بعض على طول، لازم أراعي إن يكون في ما بينهم بعد مشترك. فلو بصيت كده هتلاقي إن واحد أهي ومتركب وراها كام؟ والله واحد أهي ومتركب وراها تلاتة. طيب فطالما واحد متركب وراه تلاتة، فأنا أحاول إن ما بين واحد وتلاتة يكون في عندنا بعد مشترك. طيب وبراحتك بقى، يعني أنت تحاول يعني زي ما أنت عايز. يعني مثلا في ناس يقولك خلاص إحنا نخليه الاتش اللي هو 12. طيب ماشي 12، وبعدين قالك والله 12، وبعدين هنقوم بقى داخلين هنا على التشارت دي عشان نجيب بقى الويتس. طيب فوالله هخش بقى ايه 12 ونقطع التسعة، ف12 مثلا حاجة هنا كده، ونقطع الدايمتر بتاعنا اللي هو كام؟ اللي هو مثلا 9 هنا اهو. اه يطلع 6. خلاص هتقول لي جميل، يبقى دي بقى كده بقت كام؟ اه دي بقى كده 6 في 12. طيب الشكل ده لا يحبذ بقى، يعني الشكل ده ما تكتبوش الا لو اتزنقت قوي. ليه بقى؟ لان الشكل ده انت كده كريكتانجولار داكت مخلي الويتس قليل والدبس هو اللي كبير، يعني انت كده ممشي الصاج على سيفه. فده يعني شكل لا يحبذ، يعني ما نقدرش نقول انه غلط، بس يعني مش محبذ ان انت تمشي الضغط على سيفه. هتقول لي طب نعمل ايه يا عم؟ اقول لك خلاص، يبقى تاندو اللي انت عملته ده، بدل ما تثبت الدبس، لا تعال نثبت الويتس. يعني الويتس يبقى هو اللي ثابت. يعني معنى كده ان الويتس بتاعنا يبقى كام؟ الويتس بتاعنا يبقى ثابت 16. خلاص. طيب واقوم داخل تاني على التشارت بتاعتي. طيب هدخل بقى بالكام؟ بال16 اللي هي حاجة هنا مثلا. طيب ادي ال16 مثلا هنا اهي، واقوم قاطع الايه؟ واقوم قاطع التسعة اللي هي هنا اهي. طيب فهلاقي ان دي كام؟ هلاقي ان دي 4. طيب فتقول لي خلاص يبقى خلصت، يبقى دي كام يا باشمهندس؟ 16 في 4. هقول لك لا، خلي بالك يا حلو، مفيش عندنا اصلا ابعاد صاج اقل من 6. يعني معنى كده ان انا ما ينفعش اركب 4 ده. طيب يبقى نكتبه كام؟ نكتبه 6. طيب خلاص، فلما نكتبه 6 طبعا تتشك على الاسبكت ريشيو بتاعتك، ف16 على 6 هتلاقي ان الاسبكت ريشيو 2.6. خلاص يبقى حلوه، يعني مش معديه التلاتة. طيب يبقى انا كده قدرت اعمل داكت سايزنج للاكزامبل البسيط ده. طيب يعني العلبة التالتة بقى اللي هي هتتركب بعد العلبة الاولى دي، هي مشتركة معاها في الويتس، بس هتتسلب بقى من ناحية الايه؟ هتتسلب من ناحية الدبس، تبقى حاجة ايه؟ حاجة بالمنظر الجميل ده. ويبقى دي كده ايه؟ العلبة التالتة. خلاص اللي اترسم على الشمال خالص ده، ده بنسميه السنجل لاين دايجرام، ده اللي هو التخيل كده المبدئي للدنيا يبقى شكلها عامل ازاي. طيب الشكل ده بيسموه الدبل لاين، يعني المور ديفلوبد بقى، يعني شكل كده مور ديفلوبد بيسموه ايه؟ الدبل لاين دايجرام. طيب انا كده شرحت كل الاعتبارات اللي انت المفروض تاخد بالك منها وانت شغال. يعني انت لو ركزت بقى في السكشن هتلاقي ان انا قلت كل الاعتبارات اللي انت لازم تاخد بالك منها وانت شغال. ان شاء الله هبعت لكم بقى فيديو تاني يكون فيه حل مسائل للتوتوريالز بتاعتنا اللي هم 4 و5.
شكرا يا باشمهندسين، وإن شاء الله نتقابل على خير يعني.